قال لي يا محمد، هو انت بتستفاد ايه يعني من المصحف؟ يعني كل شويه تقرا فيه وانت ما بتحفظش. استفاد ايه؟ اه، بقالك كتير بتقرا وانت ما بتحفظش. مش غريبه دي؟ هقول لك بستفاد ايه. شايف الكوبايه دي؟ كنت بشرب فيها ميه وسبتها يومين كده. دي متوسخه قوي، بس يعني ايه علاقتها بالمصحف؟ بص، املاها ميه كده، ادلقها كده، ادلقها. ماشي. املاها تاني، ادلقها بقى. حاول تملاها وتدلقها كذا مره ورا بعض. في الباب وحيدا حاجة ترمي. خد، انا نفسي اتقطع، هستفاد ايه يعني؟ مش واخد بالك من حاجه؟ اه، الكوبايه كانت متوسخه ومليانه تراب، ودلوقتي نضفت. هو ده بالظبط اللي بيعمله القرآن في قلبك. القرآن ده بحر واسع قوي، قادر يشيل السواد اللي في قلوب الناس. والدنيا دي شبه التراب ده بالظبط، لو شلتها جوه منك تبلاك سواد. والكوبايه دي ما فيهاش ميه، بس الميه نضفت السواد اللي كان فيه. اهو القرآن ده بقى مجرد ما تقراه ينضف السواد اللي جواك، حتى لو ما قدرتش تحفظه. فهمت؟ فهمت.